السلام عليكم، مرحبا. في أعقاب جائحة كوفيد-19 الكل يعمل لإيجاد حل قصد السيطرة على هذا الوباء. كما أثبت الاختبار فيروسات التاجية الشامل أنه ضروري للحكومات في مراقبة انتشار المرض وعزل الأفراد المصابين وتسطيح منحنى العدوى بشكل فعال بمرور الوقت. فكرة هذه المؤسسة التي سنتحدث عنها الآن هي إجراء اختبار بشكل غير جراحي بدون تكلفة، ويتم إدارته في منازل المرضى المحتملين لتقليل مخاطر انتشار الوباء. كما نعلم أنه توجد العديد من التطبيقات المخصصة لفيروس كورونا على الويب. على الرغم من أن البعض أثبتوا فائدتهم، فإن البعض الآخر للأسف مجرد خدعة، مثل كوفيد-19 تراكر، وهو تطبيق يضم برامج الفدية الخطيرة. ما معنى ذلك؟ أنه يتم إغلاق هاتفك ومن ثم يطلبون منك فدية قصد فتحه. التطبيق الذي سنتحدث عنه الآن هو من الفئة الأولى. التطبيق اسمه كوففيد، وهو من شركة إيبيفيل السويسرية، وهذه الشركة هي واحدة من أكثر مؤسسات العلوم التكنولوجيا الحيوية والنابضة بالحياة في أوروبا. تركز على 3 مهام: التدريس والبحث والابتكار. طور 5 باحثون في مختبر الأنظمة المدمجة في إيبيفيل نظاما قائما على الذكاء الاصطناعي يمكنه الاستماع إلى السؤال الخاص بك والإشارة إلى ما إذا كان لديك كوفيد-19. السؤال المطروح هو: كيف يمكن لتطبيق الهاتف الذكي اكتشاف كوفيد-19؟ يقول ديفيد أتينزا، أستاذ في مدرسة إيبيفيل: وفقا لمنظمة الصحة العالمية، فإن 67.7% من الأشخاص المصابين بالفيروس يعانون من السعال الجاف، لا ينتجون أي مخاط، على عكس السعال الرطب الذي يتسم به البرد أو الحساسية. أرادوا تطوير نظام موثوق به وسهل الاستخدام يمكن نشره لإجراء الاختبارات على نطاق واسع. إنه لا يحل محل الاختبارات التقليدية. فوائد التطبيق مجانية وغير جراحية، ولا يطالب بمعلومات شخصية، بالإضافة إلى كونه سهل الاستخدام. كما يتمتع التطبيق بمعدل دقة 70%. ومع ذلك يجب على الأشخاص الذين يعتقدون أنهم أصيبوا بالمرض الذهاب إلى طبيبهم. يعتمد التطبيق بالأساس على الذكاء الاصطناعي للتمييز بين أنواع السعال المختلفة بناء على الصوت. الفكرة ليست جديدة، إن الأطباء يستمعون بالفعل إلى سعال مرضاهم لتشخيص السعال الديكي والربو والالتهاب الرئوي. يحاول الفريق حاليا تسجيل أقصى عدد من عينات صوت السعال المختلفة، بما فيهم الأشخاص المصابين بفيروس كوفيد-19 والأشخاص الأصحاء والأشخاص الذين يعانون من أنواع أخرى من أمراض الجهاز التنفسي. لتحسين نتائج الذكاء الاصطناعي سيصدر التطبيق بمجرد تجميع بيانات كافية. بمجرد توفره سيحتاج المستخدمون ببساطة إلى تثبيته وتسجيل سعالهم. ستظهر النتائج على الفور. لا يزال التطبيق قيد التطوير، ويتم إصداره في الأسابيع القليلة القادمة. في هذه الأثناء يمكن للأشخاص الذين يرغبون في المساهمة في أعمال تطوير تسجيل سعالهم على الموقع الذي سأضعه في الأسفل هذا الفيديو. إلى هنا أكون قد أكملت الشرح، وشكرا لكم على المتابعة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة لرابط الموقع الذي سأتركه لكم أسفل هذا الفيديو كالتالي: هذا هو موقع مؤسسة إيبيفيل. عندما تضغطون على About ستجدون هنا مجموعة من المعلومات حول هذه المؤسسة. كما ترون مؤسسة كبيرة جدا بها عدة خبرات. عندما تذهبون إلى ابتكارات Innovation ستجدون هنا مجموعة من المعلومات حول الابتكارات التي قامت بها هذه المؤسسة عبر السنين. Research، هنا مجموعة من المعلومات حول الأبحاث التي قامت بها، بما في ذلك حول فيروس كوفيد-19. هنا ستجدون مجموعة من المعلومات حول كوفيد-19. أما الرابط الثاني فهذا الرابط هو نفس الرابط لنفس مؤسسة إيبيفيل. هذا هو الرابط الذي ستقومون فيه بتسجيل صوت سعالكم قصد مساعدة هذه المؤسسة لجمع عدد كبير من صوت السعال للأشخاص المصابين والأشخاص الأصحاء. أول نقطة ستضغطون على زر ريكورد أي تسجيل، ومن ثم ستقومون بالسعال أمام ميكروفون الهاتف أو ميكروفون الحاسوب، ومن ثم ستذهب إلى هذه الخانة. عندما تضغط عليها ستجد هنا 3 اختيارات. الأولى هي أنا بصحة جيدة. الثانية هي لدي بعض أعراض ولكن لم أقم بعد
بالتحليلات. الثالثة، لقد قمت بالتحليلات كوفيد 19. هنا ستجد هل لديك هذه الأعراض، مثلا other respiratory condition، أعراض تنفس أخرى، fever or muscle pain، حرارة، ارتفاع بدرجة الحرارة أو آلام في العضلات. وفي هنا ستجد، هنا ستضع سنك، وهنا هنا ستضع هل أنت يعني ذكر أم أنثى، ومن ثم تضغط على submit. وبهذا تكون قد ساهمت في مساعدة هذه المؤسسة إبيفيل لجمع مجموعة من أصوات السعال. هذا ما في الأمر، شرح بسيط لموقعين. شكرا لكم جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.